ملي بدات على الجودة العالية تسمات، بخبرة سنين وبالقلب الكبير من جيل لجيل تعدات. نستانسوا بال qualité بتاع ديليس، ياخذوه وعينيهم مغمضة. برشا كلام ما تحكاش. هاكا عملنا لها check-list كامله، امورها في ال production. احسن حليب يعطينا اعز qualité، ومع ياغورت ديليس ديما top. دنيا بعدك. هاي بالسلامة يا عايش. برشا كلام. وقت اللي نقول صحة لبنتي ولدي نقولها بالفم والملاء، مادامني نود فيهم بأحسن qualité. نحب نقولك ما تنساش، انا وانت حكاية ما توفاش. ثم سر توا سنين يخليك تختارها من دون الأخرين. مع بعضنا كتبناها بالباء والتاء، حكايتنا تبنات على ال qualité. ياغورت ديليس، أكثر من 45 سنة من الجودة العالية، يودكم كل يوم أحسن qualité. ياغورت ديليس يعطيك الصحة كل يوم. انا وانت حكاية ما توفاش.